وحشتوني. عاملين ايه؟ اخيرا ايه هو كل ده؟ هو مين اللي شرب القهوة؟ بس اللي اتعملتي جدا على فكره. ليه تفاصة يا رندا بقى؟ هو كل حاجة فيها تفاصة؟ ثواني في واحدة ناقصة. ايه ناقص؟ نعم. ندى فين؟ ندى ايه؟ هي من امتى ندى بتيجي اصلا؟ هي اصلا متكبره جدا يعني. هي مش عارفه شايفه نفسها على ايه، كل ده عشان شغلها يعني. ايه يعني بتشتغل مترجمه وبعدين هي بتشوف نفسها علينا ليه؟ بس بنت كده بصراحه انا مش برتاح وهي في القعده معايا. مش ببقى مبسوطه. بحس كده ان هي متكبره وشايفه نفسها قوي وما اعرفش على